ምርጫ ቦርድ ኢትዮጵያ ውሳነ ቤት ምክር ፌደሬሽን ኢሉ ዘውጽኦ ሓደገኛ መግለጺ ትግራይ በታቲንካ መንነት ናይ ምጥፋ መወዳእታ ምዕራፍ መንግስት ብልጽግና ከም ዝኾነ እምነት ውድብና እዩ ኢሎም ወሃብ ቃል ውድብ ሕጉሓት ኣይተ ሚካኤል አስገዶም እዚ ተማዛበልትና ዝውሳነ እዚ መዓዚና ውዕል ፕሪቶሪያ ተፈጺሙ ተግባራዊ ኮይኑ ውሕስናና ብዝሓለወ መንገዲ ናብ መረበትና ናብ ገዛና መዓዚና ንመለስ ኢሉ ኣብ ልዑል ሃንቀውታን ጽቢትን ኣብ ዘለሉ ግዜ يوم حزب ما ياو لو علاونت جزء تجراي بزقرارس تفنى علينا عب سدت فقار السودان عوشتي سلاقي أو زوام عرب سلمتي كم تزول زلخو أو تجراي ملوء دما ياو أما عسكر زلله زبنا زبتاتنن in fact بهوت نايم قص على العدلو ونا حدا جازؤتن مستنا يتوسين زلله بتحسوا عريس تفلين نعم جرش عم عرف الوسط المهانو رأينا زلنا مالتيو. أت فيدريشن أكثر خرط بوتات إلو دز أو عم كوابتات حاجة من قستاون تاريخاون جزءات تجرأيم زبلو أي تمكيلس كدوم. زي أب من نثنان جزءات أو حد نثنان استوسنا حد جنيا وسنة كم تجاروك أي مسمرنا كخون يجيب بايلهم. ياو هزبنا تقاوموا حدنتو أستيمو أب حد عسيلو. كل تجراوي أبزه هلو يهلو تجراوي بمقانو طرح كل ما فلا إحنا نحيت قديفنا أبزه هلو يهلو أبزه هلونانا أما حسلونانا تطوكن ملنا أزي سوليد إنتنا تبيله فيه حدا هزي زفتر سجم كم تجارو ينبر نحدا وجلا نحدا محبر سوينا نزغنا بوليتيكا وحيلي يكون حزب مسؤول لحدا كم تجارو يتحرك تجارو ممتان حدا مسجنه سلز كم تجارو يو ربينا كن مكتل لنا زولي تحساب تجراي أبز حزقوان أب فتصماوي كبان عزوان آتيا تركب زبرو وهابك قال ودب حقوحات أيتا مكيلس قدوم من قست بلتقنا تجراي نايم بتستان مدخا من شرحو تتوابيلو أكايد أون وسان أون كعري آت حساسي بوم نسلام خفل زخل مسوأتون نمخفل هزو تجراي دلوبيو من قست بلتقنا ون كافت حز جمير وزلو تجراي نايم بتتان وسانة تجراي قرارسكا نايم مدفع وسانة هزو تجراي كاب حلنا ود سب نايم مسرق وسانة تطوي لحاسيو قبل صلى وسان قبل بس كخل الله مالتي وسان أخم حاش كخل الله مالتي بتوعل بريتريا تسمعنا ما معنا له مسرت نابزة مسئنا بوليتيكا ولزوجرنا سجماتنا خنفتحن كل لنا مالتي زين تزاي غيرو عكايدون وسانون انت زي كليسو تحزو السين وزن ايه انت زي استغاقيلو جن كيد خيدو ياو سعبينو حدقنيا خوني نتي حدقنيا وسانة بسلاماون ديمقراطياون منجد نكفتح زي تسوع سلاماو سلفي كاب عسرا لكاتيت كلتشحن عاسر تشمونتن عام تمرت عب ملا تجراي كم زكايد دما قليتهم لا معنى يزو سلاماو سلفي عفلالايتنا بلزب بديمقراطياون منجدي بسلاماو منجدي نفتح زول مالختي نمحلافيو وانو دما منግስቲ ኢትዮጵያ ጀሚርዎ ዘሎ ዳግማይ ጽንተት ዘምጽእ ደማዊ ኹናት ምድላዋቱን ጠጠው ከብልውን ጻውዒት ምግባርዩ ተዘይ ኮይኑ ድማ ምእንቲ ህላውና ምእንቲ ሓድነትና ምእንቲ ግዝኣታዊ ሓድነትና ስጢምና ብዘተኣማመን ደረጃ ክንምክት ምዃንና ናይ ዓለም ማሕበረሰብ ይኹን ህዝቢ ኢትዮጵያ ይኹን كل تجراوي فتاوى تجراوي ون كفلتلنا ملقت نحلفلو حزب تجراي ملقت زحلفلو سلام أوصل في كخونيو